السيج ساور البي 322 عيار 22 الخرازة. بنورينكو على مسافة 9 متر بالريد دوت. بوريكم التجميع طبعا بالرصاص هذا. أفلح من ذكر الله. هذا التجميع 3 طلقات بنورينكو. هذا رصاص ما راح أذكر اسمه لأجل لا أسيء للمنتج، لكن ما ضبط على السيج ساور. بالمقابل الرصاص هذا رميت فيه، شوفوا تجميعه 3 طلقات على الروجر. فالرصاص اللي ما يضبط معك على سلاح يضبط على سلاح ثاني، السبطانات تختلف. لكن النورينكو أعجبني حقيقة، دقيق بشكل غير طبيعي. طبعا كله مصمت، هذا المصمت وهذا كذلك المصمت. ما شاء الله تبارك الرحمن، دقة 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 حقيقة.